يعني الشعور بالهزيمة معروف هذا الشيء في علم النفس الاجتماعي. الشعور بالهزيمة كيخلي الإنسان يعني كيرفض الواقع. وحقيقة الأمة محطمة مظلومة والطغيان العالمي يتجبر عليها. هذا الذي يسمى العولمة هذا يعني في كثير من جوانبه غطرسة وظلم وتدمير لبنية العالم الإسلامي اقتصاديا وثقافيا وعقديا بجميع المعاني. كثير من معاني العولمة هي فرض قيم ليست لنا ولا منا، وإرغام شعوب على قبول ذلك. هذا الشيء واضح جدا. طيب واحد عدد من الشباب كيحس بأنه يعني الأمة تعيش هزيمة وتعيش انكسار، فشنو هو الحل عنده؟ كيبدا يتخيل إذا مازال غادي تجي كذا وكذا إلى آخره، فكيبدا يحلم بمرحلة المهدي. ولكن الحلم ديال مرحلة المهدي ماشي بالنصوص اللي كاينه تبتلى كما هو باغي يتخيلها. فإذا باش يحل مشكلته خصو يديرو غير حدا. علاش هو المهدي يخرج له في الشام ويخرج له في القدس كما جاي في الأحاديث؟ لا، يخرج غير حدانا باش يشوف كل المشكلات في الناس. فلذلك يسهل هذا النوع من التخيل ويحصل له التجاوب النفسي. وهذا واحد النوع ديال العلاج اللا إرادي النفساني لعدد من العقد النفسية اللي كتوقع للإنسان. ولكن المسلم ماشي هذه عقيدته، عنده أساليب أخرى ديال العلاج كثيرة جدا. ومع الأسف يعني ما نوليو في درس آخر ونوليو في وقت آخر. وإلا فمن أهم مقاصد الابتلاء أنت عيش. كنتكلموا على العبدية، أنت عيش الابتلاء. ربي تعالى يجعلك في واحد المرحلة من الركود ومن الانكسار ومن الهزائم. تلك نعمة لمن يفقه التاريخ ويفقه السنن التكليفية والتشريعية. أنعم الله عليك بأن تكون من هذا الجيل الذي يقبض على الدين كما يقبض على الجمر. شيء كبير جدا أنك تعيش في قلب الفتن، في بحر متلاطم من الفتن والمحن، وتبقى مسلما مؤمنا. شيء عظيم عند الله عز وجل. وقرأ إن شئت حديث: اشتقت إلى إخواني قالوا أولسنا إخوانك يا رسول الله؟ قال بل أنتم أصحابي. إخواني قوم آمنوا بي ولم يروني، إلى أن يقول: وإن أجر الشهيد منهم كأجر 50 شهيدا منكم. قالوا أمنا أم منهم يا رسول الله؟ قال بل منكم. يعني هذه واحد النعمة كبيرة جدا. ربي يكرمك تكون من واحد الجيل اللي يشد في الإسلام ويثبت عليه في ظروف صعبة جدا جدا جدا. صحيح انكسار القيم والأخلاق ما عمره مر في التاريخ الإسلامي بحال المرحلة اللي كنعيشوا فيها. الاستهتار بالقيم وإعلان الفواحش عمره ما داز في التاريخ الإسلامي بهذه اللحظة هذه. ومع ذلك الحمد لله الخير باقي. فهذا كيدل على الإعجاز ديال هذا الدين غريب هذا، والله لا دين غريب وعجب يعني الإنسان يعني المقاييس العقلية تعجز عن تحليل الظواهر. والله ما تقدر تفسرها عقليا نهائيا. كان المفروض بالمقاييس العقلية والمقاييس ديال علم الاجتماع أنه الدين يكون في الضوء، ما بقاش في الأرض كاع الإسلام، لولا أنه دين الله. ولذلك لما هذه الموجة ابتليت بها أوروبا في القرن 18، هذا الشيء اللي كيدوز على المسلمين دابا داز في الغرب، اللي كيعرف يعني الثقافة الفنية والأدبية ديال الغرب. المرأة الفرنسية غير البارح كانت كتغطي راسها بالدرة. لو ما كانوا عريانين النصارى ما كانوش عريانين، كانوا كيغطيو راسهم بالدرة وعندهم الحشومة وعندهم العيب، وابن الزنا ابن الزنا وابن الحالة، كل شيء مقاد على العقائد المسيحية رغم انحرافها. وجات المدمرات الثقافية ومن وراءها عدد فلسفات ايديولوجيات فرودية داروينية وعدد ديال الأفكار اللي بانت بوجه العلم، وهي تحمل التدمير للقيم المسيحية، تدمير القيم المسيحية، وهي تفضي مع المسيحية في خطرة انتهت. يعني ماشي المسيحية المسجدة شحال هذه مفضية، لا، المسيحية العوجة اللي باقي فيها واحد شوية ديال أنه فعلا يعني باغين يكونوا نصارى، تهدك في الدك من ولات الكنيسة يزوجوا فيها اللواطيين ويعبدوا الله بالموسيقى وشيخ راي فضوا وكملوا. قصة الدين في الغرب انتهت. علاش؟ لأنه يعني المضادات الحيوية ديال الدين كانت كافية للقضاء على ذلك الدين الهش لأنه ضعيف.
ولذلك انا شخصيا ما كيخلعنيش التبشير، والله ما كيخلعني التبشير. اش عيب الشر وقد بلادك بعدا بشر النصارى ديالك هما الاولين بدينك، تيكونوا انتم هما نصارى بعد عاد يجوا يذكروا معنا حنا. لا الحمد لله ولله الحمد، حنا مسلمين ونتحداوهم. اعطيني كنيسه واحده في العالم الصلوات ديالها بالمعنى العوج ديال النصرانيه، صلوات ولا وحده في العالم في الكره الارضيه. وهذه مساجد الله، مساجد الله 5 صلوات في اليوم والليله، ولا تزداد الا عمرانا ولا يزداد الخير الا اقبالا، من الفجر حتى العشاء. وفي ظروف ديال الهزيمه ما كاين عوين، كاين الله بوحده سبحانه وتعالى. فلذلك راه ربي اللي مسير الامر ديال الدين ديالو. يجي تحب لك شي واحد راه هو اللي يعني حافظ الدين ولا كيبنيه ولا لا دعاة ولا خطباء ولا وعظ ابدا. يعني اولئك مستخدمون كيخدمهم الله سبحانه وتعالى ليرضى عنهم. ربي يكرمك راك خدام في الدين. ولذلك يعني الانسان ما كيعرفش منطق الاشياء وما يقراش التاريخ مزيان وما يعرفش المسار الحضاري، ما يعرفش القران الكريم ما منطقه ما طبيعته، صافي كيمرض وكيبدا يبعد من النصوص القرانيه والحديثيه ويمشي يجيب دين اخر هو ويجيب الخرايف.